السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو الثاني ديال الفورماسيون ديال سي بي 4 غادي نشوفو كيفاش كنامبورتيو هاد الفيشي دي دبليو جي لسي بي باش نخدمو عليه، وغادي نشوفو كيفاش كندخلو لي نيفو ديال الباتيمون اللي غادي نموديليزيوها، وغادي نشوفو كيفاش كنموديليزيو لي بوطو في هاد الفيديو هذا. دونك فوالا هذا هو البلان ارشي. هو هذا عندنا ار بلس 2 هو ريتشوسي بروميير ايطاج و دوزيام ايطاج، وهذا درت اون بتيت كونسيبسيون لهاد البلان ديال لارشي. درت واحد الكونسيبسيون لي بوطو فيه لي بوطو اي لي دال اي لو سونس دي دال ولي ديمونسيون ديال لي بوتر، بويسك هنا عندنا الارشيتكت هنا مازال خدام بالحيط ديال 20، وحنا كنعرفو ابارتيغ من الار بي اس 2011 الريغلمون ديال السيزم باراسيسميك كيقول لنا بلي الديمونسيون مينيموم ديال البوطو اللي خاص تخدم بها هي 25 على 25. دونك انا واخا عندي الحيوط ديال 20 ديال الاركيتكت، غادي نخدم بلي بوطو ديال 25 على 25. مي جينيرالمون لي زاركتيكت كيخدموا بالحيوط ديال 25. دونك على بركه الله هذا هو نشوف معكم الاركيتكتور. هذا الريتشوسي، هذه هي لونطري ديال الريتشوسي، كويزين، هول، صال دو بان، باتيو اي صالون، فيسي. لا ميم شوز بريسك في بروميير ايطاج اي دوزيام ايطاج، وهذا لا تيراس. وهنا غادي ندخل سواء دخلت الفونداسيون ولا بلونشي هو ريتشوسي بحال غادي غير باش ندخل لي بوطون. من بعد غادي ندخل كاع لي زيتاج، غادي ندخلهم امبورتيهم للفيشي سي بي 4. دونك نجيو لهنا للسي بي. هنا كنا وقفنا المره اللي فاتت، دخلنا البارامتراج ديال سي بي اللي غادي نخدمو به، وقفنا هنا. دونك اول حاجه غادي ندخل من هنا، كندخل دي دبليو جي، كندخل من هنا éditer fond de plan, importer fond de plan. Donc importation, accepter. كنجيو لهاد البليس هادي ajouter، او كنجيو دوطخ فوا لهاد البليس هادي ajouter، او كنقلبو على الفيشي فين عندنا. دونك كندخل هاد الفيشي اللي كنت حلو في لوطوكاد، كنتسنى كيتامبورطا اكسبتي. انا هنا كنقدر نبدل السميه ديالو باش نبقى بلونشي ريتشوسي اللي غادي نسميه. دونك هنا هو مازال كيبان كامل، ولكن انا دابا غادي خصني نيديتيه باش بقى يبان ليا غير واحد ليطاج واحد. دونك غادي نجي نقلب عليه. دونك هذا هو الريتشوسي. فوالا ريتشوسي. كنجيو لنا ديتيرميني سيليكسيوني لا زون فيزيبل، لا زون اللي غادي تبقى تبان. دونك وكنحدد، وكيخصني الحاجه الثانيه انا سيليكسيونيت لا زون من هنا. غادي خصني نحدد البوين دوريجين. انا نوريكم، غادي نجي واحد البلاصه البوين اللي ما كتبدلش ليا في لي زيطاج كاملين. اغلبيه كيكون مع الدروج ولا مع لاسانسور الا كان، ولا في واحد البوين اللي كناخدها روبير ديالي في لو بلان، اللي كنهز منها، كنسيليكسيوني منها، كنديبلاسي منها. دونك كنجي لهنا، كنجي لهاد شونجي لوريجين دي كوردوني دو بلان. كنجي لهنا فوالا نحدد بوين دوريجين ديالي، اللي غادي نبقى نحدد دائما البوين دوريجين تما ملي نبغي ندخل شي بلان. دوطخ شوز هو ليشيل.
كنجي كنتاكد، خاصني نتاكد، كنمشي لواحد الحاجه اللي انا عارف العبار ديالها وكنشوف واش غادي يعطيني. دونك هو عطاني ليشيل نبدل. انا درت هنا، بغيت نشوف، كنجي لهاد المسطره هادي وكنجي للبلاصه اللي عندي فيها واحد ديمونسيون اللي عارفها، البوطا عندي فيه 25 على 25. دونك انا ديستانس كون بور كوني بور اجوستي ليشيل دي بلون هنا عاطيني 1 متر. باغ كونت انا عندي 0.25، دونك غادي نرجع 0.25 ولاحظوا هنا، لاحظوا هنا غادي يتبدل ليشيل ديالي، غادي يولي واحد، غادي يولي واحد حيت 0.25 هي واحد مقسم على 4. فوالا دونك هو ليشيل، كندير اكسبتي. هو ولا كيبان غير بلونشي هو ريتشوسي. فوالا بلونشي هو ريتشوسي. دونك كان اكسبتي. voulez-vous attribuer la vue à tous les groupes؟ non. غادي انا غادي نحدد فين غادي نبينها. دونك غادي نبينها هنا. فوالا شتي هذاك البوين دو ريبيراج فين عطاني في اللي اختاريت انا. دونك هنا فين كيعطيني لوريجين ديال البلان ديالي. دونك اول حاجه غادي ندير دابا هي نحدد لي نيفو. فوالا اجوتي لي نيفو. دونك ajouter des niveaux غادي ندير soit regrouper entre eux ولا libre. كنختار libre وفوالا. دونك كنرجعو لهنا، نرجعو البلان باش نشوفو شحال عندنا من نيفو. دونك هادي فونداسيون ما محسوباش، هو كيدخلها لراسو. هنايا عندي النيفو الاول، النيفو الثاني، النيفو الثالث، النيفو الاول، النيفو الثاني، النيفو الثالث، هنا النيفو الرابع ديال الكاج ديسكالي. نقدو ندخلوه نقدو ما ندخلوهش. بون دونك نحبسو حنا حدنا نحبسو النيفو الاول، الثاني، الثالث، 3 نيفو باش ما نطولوش الفيديو. دونك فوالا 3 نيفو. انا درت 3. الا بغيت ندير 4 مثلا، ها هو 4. بغيت ندير 3 كنسيليكسيوني كندير اونطري. دونك فوالا هنا كنبدل السميه ديالهم ديال بلونشي. بلونشي هو rez-de-chaussée. Plancher haut, premier étage. Et plancher haut, deuxième étage. Plancher haut, deuxième étage. هنا كيخصني نديتيرميني la hauteur sous plafond ديال la hauteur ديال ماشي sous plafond حتى لا دال اي انتيغري. دونك كنجي لا كوب، واحد لا كوب، وكناخذ لي ديمونسيون ديال شاك نيفو. دونك عندي 23 23 23 من فوق لا دال لفوق لا دال 23 23 23. دونك 3 فوالا. غير كنكليكي هنا كتكتب. غادي نجيو لهنا غادي نجيو لي شارج. هادي لا شارج ديكسبلواتاسيون وهادي لا شارج بيرمانونت. لا شارج ديكسبلواتاسيون عندنا هنا هابيتاسيون، ريتشوسي هابيتاسيون. دونك 1.5 دونك 150 كيلوغرام بار متر كاري بالكيلو نيوتن هي 1.5. لا ميم شوز 1.5 تيغا. هادي بلونشي هو ريتشوس دوزيام ايطاج في نفس الوقت هي تيراس. دونك بلونش التيراس هي هادي هي التيراس. هذا غير لا سال، هذا غير الكاج ديسكالي واحد بتيت شومبر في لا تيراس. دونك هنا يعني بلونشي هو دوزيام ايطاج راه اوسي تيراس. بالنسبه للتيراس حنا الا كان اكسيسيبل عندنا 1.5 حتى هو 150 كيلوغرام بار متر كاري، ولا كان اناكسيسيبل 100 كيلوغرام بار متر كاري. دونك انا غادي ناخدو 1.5.
دونك هنا غادي ناخدو في البيرمانونت غادي ناخدو 2 سيكونت ديال بلونشي لا شارج بيرمانونت 2 سيكونت. فوالا كندير اكسبتي. فوالا شحال من اوبسيون كنزاد ليا. هنا عندي هذا هو اللي بدينا به. هنا الا بغيت نسيبريمي النيفو، بغيت نسيبريمي واحد لو نيفو كنسيليكسيوني كندير اكسبتي. هنا الا بغيت نيديتي هنايا هذه مهمة. هذه بالنسبة الا بغيت نشوف شحال الفونداسيون ديالو شحال هابطة. دونك غادي خصني نزيد واحد لو نيفو باش ندير لونكراج ديالي، باش ندير لونكراج في لو سول. دونك كنحدد فين بغيت نزيد لو نيفو ديالي وكندير اكسبتي ليبر. غادي نحدد ليه لا هوتور ديالو. غادي ندير 1,20 باغ اكزومبل شحال الفونداسيون ديالو غادي تكون هابطة. دونك هنايا فونداسيون. دونك هذا غير دالاج بويسك الا خليتها زيرو نورمالمون هي زيرو، ولكن الا خليتها زيرو اللوجيسيال مكيقبلهاش. فوالا الا خليت هذه زيرو، الا خليت بيرماننت زيرو، شوف شنو غادي يقول لي. dans le niveau 1 tous les champs n'ont pas été remplis. خاص يعمر كلشي. دونك غندخل واحد لا شارج يعني غير صغيره بزاف باش يقبل لي اللوجيسيال، باش يقبل لي هاد لو نيفو. هادي طالاج. فوالا دونك الدالاج، النيفو ديال الدالاج هو اللي غادي يجي دونك موان 1,2. شوف هاد الدالاج هادي غادي تهبط. فوالا دونك هادو هما الفونداسيون ديالي. فونداسيون هما هادو. دالاج هي هادي. دالاج هي نيفو 0. دونك بالنسبه ليا ضروري ندير لونكراج. انا زدت هاد الدالاج هادي، ما غادي تبدل حتى شي حاجه في الموديل، ولكن زدت هاد الدالاج غير باش نقدر انا ندير لونكراج ديالي في لو سول. دونك اكسبتي. شنو هادي الا بغيت غير الا بغيت نجمع الا بغيت نجمع مثلا واحد لي نيفو يوليو جروبمون، يوليو جروب. دونك بالنسبه لهنا مزيان. غادي نشوفو دابا ندخلو لي بوطو، اجوتي ان نوفو بوطو. دونك هنا نوفو بوطو. انا بالنسبه لي غادي نخدم 25/25. فوالا ها هما. دونك البوطو شاد ليا من الفونداسيون حتى الدوزيام ايطاج. فوالا. دونك هنا كنختار واش افيك لي سون ليزون اكستيريور ولا افيك ليزون اكستيريور، سيتادير واش نازل على سوميل ولا نازل على غادي. الا كان نازل على غادي كنديرو سون ليزون اكستيريور، حيت هذاك غادي كيسميه كيعتبرو بحال اون دال. الا كان نازل على دي سوميل كنسميوه افيك، كنعطيو افيك ليزون اكستيريور. دونك اكسبتي. افون كنجيو كان اكتيفيو هاد كابتور سور فون دو بلون باش كيعطينا لونكراج. دونك باش كنخدم لونكراج وكنجي كنسيليكسيوني لي بوطو. فوالا هو عطاني بوطو بي 1. هنا غادي يعطيني بي 2. اكسبتي. هنا كنجي نحيد هاد لي زاكس اللي كيرسمهم باش ما يخلي لا فيزيبيليتي باينه. دونك هنا كنكمل بهاد الطريقه هادي. كنجي عند البوطو كنسيليكسيوني. فوالا لا ميم شوز. بعد المره اللي درت هكا راه غادي يعطيني البوزيسيون غلطه. خاصني البوين، خاص هاد الكورسور ديالي يكون فوق البوين
اللي انا داير ليها لاكروشاج ديالي. فوالا فوالا لا ميم شوز، لا ميم شوز، لا ميم شوز également. فوالا اي فوالا، انا دخلت لي بوطو ديالي، دخلت هاد لا لين، هاد لا لين وهاد لا لين ديال لي بوطو ديالي. حاجه اخرى، هاد لي زوبسيون ما كيخدموا تا هما، عاد كيوليو يمكن لك تخدم بهم بزاف ديال لي زوبسيون. هنايا كاين ايديتي بوطو، لا بغيتي ايديتي هاد لو بوطو تبدل فيه الديمونسيون ديالو. تقدر تبدل الدوغري ديالو الا كان فواحد لورينتاسيون بغيت تقلبو لواحد لورينتاسيون. كاين لو بوين دو، لو بوين فيكس، لو بوين فيكس كتحدد البوين فيكس ديال البوطو فين بغيتي الجهه اللي ما تتحركش. الا بغيتي مثلا تشونجي من بعد الديمونسيون ديالو، واحد الجهه كتبقى فيكس وكيتزاد في لي زوتر كوتي. مثلا الا حددت هذا هو البوان، مثلا 25 على 25 وبغيت نرجعو 25 على 40، 25 على 40 انا محدد ليه السونتر هو البوان فيكس، غادي يزيد لهاد الجهه وغادي يزيد لهاد الجهه. باغ كونطخ الا حددت ليه غير في هاد الكوتي هذا هو البوان فيكس، كلشي غادي يزيدو لهاد الجهه هذا. هذا هو وهاد الشيء هذا مهم، كنحتاجو هاد البوان فيكس باش منين نبغيو نديرو موديفيكاسيون كنعرفو في اين كوتي نقدو نزيدو. حيت دي فوا بعض المرات آه، تكبر، يمكن لك تكبر البوطو غير في واحد لو سونس، واحد لو سونس غادي يجيك في واحد الباب ولا الشرجم، ولا غادي يخرج الصالون ولا البيت ولا اكسيتيرا. دونك هادي اوبسيون ديال ايديتي، هادي اوبسيون ديال افاسي بوطو راه باينه، غادي تسيليكسيوني، غادي تسيليكسيونيها وتسيليكسيوني لو بوطو غادي تمسح. هادي ديبلاسي البوطو، لا كان عندك لو بوطو هذا عندنا، هو عندنا فيه مشكل. مثلا الا كان عندك هاد لو بوطو كتسيليكسيوني البوطو وكيعطيك ديبلاسي لو بوطو. خصني نطفي هاد لاكروشاج وكندير ديبلاسي، كنسيليكسيوني وكنجي فوالا هو كيديبلاص، هو البوطو ديبلاص. فوالا دونك ها نكملو. هذا ديكالي، الا بغيتي كديكالي بدي دوني، كديكالي واحد البوطو، كتدخل ليه اكس و ايكغيك وكديكاليه. هادي اجوستي البوطو من كيكون بحال ديبلاسي، هادي بحال ديبلاسي كتاجوستيه. وهذا شونجي البوين دو فيكس اللي هضرنا عليه قبيله بلا ما تدخل الايديتي. كتشونجي مثلا البوين دو فيكس. ها هو دابا انا عندي بوين دو فيكس في السونتر. لا بغيت نرجعو، لا بغيت كنحدد هنا وكنرجع، كنسيليكسيوني، كنحدد هنا وكنسيليكسيوني البوطو، كنحدد هنا وكنسيليكسيوني البوطو. دونك فوالا هذا كتكوبي البوطو وكتخيبي لواحد اخر. اها غوشيرشي، كتغوشيرشي على على الريفيرونس ديالك. فوالا فوالا هنايا هنا موديفي الريفيرونس. لا بغيتي تموديفي هذا ترجع تبدل بي 5، تبدل السمية ديالو. هنا كتحدد لونغل دو روتاسيون، كتدخل لونغل دو روتاسيون. الا كان عندك بوطو بغيتي دورو لوطخ سونس كتدخل مثلا 90 هنا وكتسيليكسيوني البوطو. هنا كتحدد فين كيبدا وفين كيتسالى البوطو. فوالا وهنا كتحدد ديك ليزون. هادو دي بتيت، هادو دي كوموند اللي كاينين في هذيك لا كوموند ديال
ديال ايديتي البوطو. فوالا، هادو كاملين كاينين، كاملين تقريبا بخيسك هادشي كامل كاين. هو اللي كنلقاوه هنايا بوغ لا فاسيليتي دو باش توصل ليه. دونك هادشي اللي كاين في لي بوطو. حاجه اخرى مهمه، احنا مازالين في هاد لا بارتي اونطري دو بوطو. عاد ملي كنكملوا لي بوطو هادي خاصه بلي بوطو. ملي كنكملوا لي بوطو عاد كنمشيو هاد لا بارتي ديال اونطري دي بوتر. دونك دونك اونطري دي بوتر فيها هما لي بوطو اللي عندنا، هما فيها دي زوتر اوبسيون، دي زوتر بارامتر اللي غادي يخدم بهم لي بوتر، اللي غادي يخدم بهم لي فوال، اللي غادي يخدم بهم لي دال وكلشي. هنا كاين 3 دي الا بغينا نشوفوا هذيك البوطوات ديالنا. فوالا هما البوطوات اللي رسمنا. كل ما رسمتي موديليزيتي كيتزاد عندك في هاد الفيو 3 دي. دونك هنا موديليزاسيون كنكملو. هنايا الريزولتا، وهنايا الكارتوغرافي ديال لي ريزولتا. هادو حتى كيدير الكالكول عاد كتقدر تشوف لي ريزولتا فيهم. دونك الفيديو الجاي غادي نشوفو لي دال، غادي نشوفو لي بوتر موديليزاسيون ديالهم ديال شاك نيفو. دونك كنتمنى تكون هادشي اللي شرحت لكم مفيد. نتشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي.